وعلشان الشيخ ما يزعلش. انشنتيه. خد ورده اهي. يلا توكلنا على الله. 20 الثانية للقاء القريب. البنات بتغير من بعض. اهلا وعليكم السلام. اتفضلي. مي تو. بحبك. مي تو يعني وانا كمان. ندعي. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. خد يلا علشان خلص. سبقك بها العيال.